متابعي القناة الأعزاء، أهلا بيكم. فيديو النهاردة عبارة عن ملاحظات ونصايح بخصوص موضوع تصدر نتائج البحث اللي شاغل ناس كتير. نظرا لاهتمامي بموضوع سيو اليوتيوب الفترة اللي فاتت، عملنا طبعا فيديوهات وضحنا فيها الموضوع ده بشكل مبسط جدا بقدر الخبرة اللي اكتسبتها طبعا من البحث والاستماع لآراء الخبراء في المجال ده. ومع حبي للبحث بحب أشوف دايما ايه الجديد في موضوع سيو اليوتيوب وأشوف آراء جديدة من وقت للتاني، وخصوصا القنوات حديثة التصدر في الموضوع ده. مفيش شك طبعا ان قناة ماتريكس 219 تعتبر من القنوات المتميزة في المجال ده، ولا انكر فضل القناة في ان هي اول قناة عرفتني يعني ايه سيو، عرفت من خلاله يعني ايه كلمات مفتاحية، يعني ايه استهداف الى اخره. في ناس تانية متصدرة في الكلمة المفتاحية بتاعت سيو اليوتيوب. طبعا احب اشوف اراء ناس تانية، يمكن يكون الناس دي اضافت حاجة جديدة ما كنتش انا عارفاها، او معلومات جديدة عن السيو غير اللي عندي. للأسف كل ما افتح فيديو مش بلاقي جديد، مش بلاقي غير حوارات وفيديو طويل جدا عن نفس الحاجات اللي احنا اتعلمناها واللي بنتكلم فيها، اللي هي طريقة اختيار العنوان، طريقة اختيار الكلمات المفتاحية، بستخدم ادوات ايه عشان اجيب منها كلمات مفتاحية، لازم اصمم صورة مصغرة علشان تدفع المشاهد او تجذبه ان هو يدوس على الفيديو بتاعي، وهكذا. كل الناس بتتكلم في نفس الموضوع ده، والناس دي متصدرة. طب ايه سر التصدر؟ ما احنا عايزين نعرف. طيب تصدر في الكلمة المفتاحية دي واضح ان هي عليها منافسة عالية جدا، فالتصدر عليها مش سهل. طب لما الاقي ان في ناس بين يوم والتاني بتتصدر في الكلمة المفتاحية دي، طب يبقى ايه السر؟ استوقفتني في الحقيقة قناة متصدرة كانت بتشرح المفروض في الفيديو طريقة التصدر، فقلت اتابعها علشان اعرف يمكن تكون بتقول حاجة جديدة. لقيت الفيديو بيتكلم عن طريقة اضافة اداة فيد اي كيو لمتصفح كروم، وتابعت وكملت بقية الفيديو. لقيت الشرح بيقول ان احنا بعد ما نضيف الاداة لو بحثنا عن اي كلمة مفتاحية تخص موضوع محتوى الفيديو، ولقيت ان القناة بتنصح الناس ان هم لو بحثوا عن الكلمة المفتاحية اللي هم عاملين عليها الفيديو بتاعهم، ويشوفوا مثلا مين القنوات المتصدرة في المحتوى ده، وياخدوا الفيديوهات المتصدرة، وليكن مثلا الفيديو ده، وبعد ما يفتحوا الفيديو وعن طريق اداة فيد اي كيو هياخدوا التاجز الخاصة بالفيديو كوبي من علامة الاتاتش دي كده، ويروحوا يلزقوها عندهم في الفيديو بتاعهم، ويبقوا هما كده خلاص تصدروا. بصراحة اتصدمت، يعني هي دي المعلومة اللي انا هطلع بيها من الفيديو؟ ان انا اتصدر عن طريق ان انا اخد التاجز بتاعت قناة تانية متصدرة واخدها كوبي واروح الزقها عندي في الفيديو اللي انا عايزة ارفعه او الفيديو اللي انا عايزة اظبطه، ويبقى انا كده هتصدر بالظبط زي ما القناة دي تصدرت؟ اللي حصل ان اللي بيشرح بعد ما لزق التاجز في الفيديو بتاعه خلاص الفيديو خلص على كده. انا بقى لاحظت ايه؟ لاحظت اولا ان الفيديو اللي هو لزق فيه التاجز ملوش عنوان، مش مكتوب فيه وصف. لاحظت ان نسبة السيو اللي كانت مبيناها فيديك في الفيديو عنده كانت 17.3 بعد ما لزق التاجز. يعني التاجز اللي اخدها من قناة تانية ولزقها عنده خلت السيو عنده بالكتير قوي وصل ل 17.3 على 100. هل 17.3 دي كافية ان الفيديو ده هيظهر وكمان يتصدر؟ هل الطريقة دي صحيحة ان انا اخد تاجز قناة تانية متصدرة يبقى انا كده هتصدر انا كمان؟ للأسف الطريقة دي خطأ وغير صحيحة. ولو رجعنا اللي احنا قلناه قبل كده في شرح السيو ان التاجز بتكون معتمدة في المقام الاول على عنوان فيديو متميز، هيعرف ان الطريقة دي غير صحيحة بالمرة. لاننا احنا قلنا قبل كده ان انا باخد التاجز من العنوان ومن الوصف. ما ينفعش ان انا اخد تاجز بتاعت قناة تانية احطها عندي من غير ما يكون لي عنوان متميز، او احط العنوان بعد ما احط التاجز، كده غلط. المفروض ان انا باخد التاجز من عنواني انا، ما ينفعش ان انا استعين بتاجز بتاعت قناة تانية. القناة اللي تصدرت في البحث دي بيبقى ليها ظروف مختلفة وليها عنوان مختلف وليه محتوى مختلف لقناته، هو حاطط على اساسه التاجز بتاعته. يعني القناة المتصدرة دي مثلا هي متخصصة في مثلا شرح برامج، فكاتب في التاجز بتاعته
حاجات تخص شرح البرامج، فما ينفعش انا احطها عندي وانا محتوايا مختلف. وكمان العنوان، احنا قلنا قبل كده ان انا باخد التاجز من العنوان، فازاي انا احط التاجز قبل العنوان؟ انا ببدأ اظبط السيو بتاعي او بتاع اي فيديو ان انا بختار عنوان كويس عن طريق البحث العادي البسيط بتاع جوجل او بتاع يوتيوب. بظبط عنواني منه، وبعد ما احصل على عنوان كويس مش قصير ومش كبير قوي، متوسط يحتوي على الكلمات الرئيسية الخاصة بالمحتوى اللي انا بقدمه، ببدأ بعديه اضيف الوصف، شرح مفصل لما يحتويه الفيديو، وجملة جذابة يكون فيها برضو الكلمات المفتاحية الرئيسية بتاعة المحتوى، وبعد كده ببدأ احط التاجز مش العكس. يعني انا عملت الفيديو النهاردة مش علشان انتقد القناة دي، لاني انا مش هذكر اسم القناة، انا عملت الفيديو النهاردة علشان انبه ان الطريقة دي لو حد سمع عنها او عرفها وحب يجربها دي طريقة مش صح. لان انتوا شفتوا معايا في الفيديو اللي قبل اللي فات على طول كنت بشرح ازاي ان انا لما باخد العنوان بتاعي واحطه في التاجز بياخد معايا على طول رانك 1، وبغير في العنوان تاني وبكتب الكلمات الرئيسية بطريقة مختلفة فبياخد معايا رانك مرة كمان، وبفضل اكرر لغاية ما باخد 5 رانك. والسيو شفتوا ازاي الدرجة بتاعته بتعلى معايا، فده قدام عينيكم. انا كنت بتوقع، يعني انا ببقى نفسي اشوف حد بيشرح ويقول الخطوات توضح فعلا ازاي السيو بيرتفع، لكن انا للاسف مش بلاقي حد بيشرح، مش بلاقي حد بيوضح النقطة دي. يا جماعة السيو انا وريتكم ازاي بيترفع معايا، كل ما بحط الكلمات الرئيسية الموجودة عندي في العنوان السيو بيرتفع معايا، وهو ده طبيعي اللي هو هيخلي يوتيوب يحب الفيديو او يقترحه، ان هو كلماته كلها واخدة من بعض. العنوان موجود فيه الكلمات الرئيسية، والوصف متكرر فيه الكلمات الرئيسية مثلا حوالي 10 مرات او كده، وكمان التاجز بتكرر فيها الكلمات الرئيسية الخاصة بالفيديو، فالفيديو كده هيبقى واضح ليوتيوب وهيفهمه فهيبتدي يقترحه. لكن ان انا اروح لقناة تانية اخد التاجز بتاعتها ده كده كلام مش صح خالص. انا بس حبيت اوضح النقطة دي، مش بزكي نفسي لا سمح الله على حد، لكن انا كل الحكاية حبيت اوضح او اصحح معلومة خطأ ممكن كتير يقلدها ويبقى النتيجة معاه مش مظبوطة ومش هتجيب له نتيجة اصلا. وبالدليل في الفيديو وانا بشوفه ما شفتش اي دليل على ارتفاع نسبة السيو. بعد ما لزق تاجز بتاعت القناة التانية عنده السيو بتاع الفيديو بتاعه ما ارتفعش، النسبة كانت 17.3 على 100. طيب بالنسبة لموضوع التصدر في البحث، علشان كل الناس اللي بتفتح الفيديوهات اللي مكتوب عليها كيف تتصدر البحث، كيف تكون رقم 1 في نتائج البحث، كل اللي بيشرح الحاجات اللي هي اعدادات الفيديو، اللي هي اعدادات ضبط السيو، فكله بيفتح الفيديوهات دي علشان عايز يتصدر. فللأسف موضوع التصدر ده يا جماعة مش بيحصل بسرعة، لا ده عايز وقت. يعني انا عندي موضوع فيديو انا متصدرة فيه، هل انا تصدرت فيه فجأة؟ لا، انا عملت الفيديو وعملت الكلمات المفتاحية ليه من قبل ما اخد خبرة في موضوع الكلمات المفتاحية والتاجز واداة فيد اي كيو والكلام ده، فعملت الفيديو ورفعته وما تابعتش، فوجئت ان الفيديو ده تصدر. طب ده حصل ازاي وامتى؟ سبب التصدر في الفيديو ده ان هو كان حصري، يعني انا اتعرضت لمشكلة في برنامج ما وبعد كده توصلت لحل المشكلة دي، فعملت فيديو وشرحت فيه حل المشكلة، واتضح تقريبا ان المشكلة دي كانت ناس كتير اتعرضت لها وكانت بتدور لحل ليها، فلقت الفيديو بتاعي فابتدى يجيله مشاهدات وابتدى يتصدر في المحتوى بتاعه. فهي دي فكرة التصدر ان انت تكون محتواك حصري، حاجة الناس كتير بتدور عليها فلقت الحل عندك انت او لقت علاج المشكلة دي عندك انت. طب لو المحتوى مش حصري، ولو انا عاملة محتوى او عاملة فيديو عن محتوى موجود وعليه كمان منافسة، هل ينفع اتصدر فيه؟ ينفع، بس ده هياخد وقت شوية. هبدأ ازاي في خطوات التصدر؟ خطوات التصدر ان انا زي ما قلنا هنظبط سيو الفيديو بتاعنا، السيو اللي هو يبدأ من اول العنوان وينتهي عند التاجز او الكلمات المفتاحية.
طب وبعد ضبط السيو هبدا انشر في جروبات، هنشر في مواقع زي ما قلنا قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت. بعد ما انشر ظبطت السيو ونشرت، يبقى في بقى شويه صبر ومتابعه ونشر اكتر ما بين وقت للتاني. وبرده لو حبينا نعمل اعلان ممول برده زي ما قلنا، فده هيكون كويس جدا وهيدفع الفيديو. ملحوظه عن موضوع الاعلان الممول، انا المره اللي فاتت لما قلتولي انت عملتي اعلان ممول لمده يوم واحد كان ب20 جنيه، هل اليوم الواحد ده كافي انه يجيب لك ساعات مشاهده او تحصلي منه على مشتركين او يدفع الفيديو في محركات البحث؟ انا بالنسبه لي لقيته كافي فعلا. ازاي؟ الاعلان كان لمده يوم واحد جاب لي حوالي 45 مشاهده على يوتيوب. ممكن الرقم ما يكونش كبير، مش مشكلة، مش هو ده بس اللي انا استفدته. انا استفدت من الاعلان الممول حاجات تانية. استفدت ان الناس دخلت على صفحة الفيسبوك للقناة، عملت لي لايك على الصفحة، تفاعلوا مع البوست بتاع الاعلان، دخلوا على رابط اليوتيوب واشتركوا في القناة وشاهدوا الفيديو، والاعلان توقف بعد ما اليوم خلص. ده كمان دفع الفيديو للظهور في محركات بحث اليوتيوب، ولغاية دلوقتي بيجيب لي مشاهدات لوحده بشكل تلقائي. يبقى انا كده الاعلان الممول ده عملت دفعة للفيديو وكان لمدة يوم واحد. اللي عايز يزود الايام برضو هيستفيد. انا كنت وقتها عاملاه على سبيل التجربة، والتجربة كانت ناجحة جدا بالنسبة لي. يبقى احنا النهارده بنتكلم عن التصدر، ما يبقاش عن طريق ان انا باخد كلمات مفتاحيه او عناوين تخص قنوات تانية احطها عندي بالظبط زي ما هي. لا، انا ممكن استعين بالتاجز بتاعه قناه تانية في اني اكمل الكلمات المفتاحيه بتاعه الفيديو بتاعي. ممكن ما يبقاش ان انا اخدها كلها نسخ والزقها زي ما هي يبقى انا كده هتصدر. لا، يبقى التصدر عبارة عن اني اول حاجة اظبط السيو زي ما اتعلمنا، وتاني حاجة النشر ومحاولة دفع الفيديوهات بعمل اعلانات ممولة. مش شرط ميزانية كبيرة، بميزانية بسيطة برضو هتساعد القناة انها تظهر، خاصة بالنسبة للقنوات الجديدة اللي بتقول احنا مش ظاهرين في البحث. هتظهر القناة وهيجي لها مشتركين وهيجي لها تفاعل، ده كافي قوي ان الفيديو هيستمر بعد كده في الظهور معايا. دي خطوات للتصدر، من غير استعجال هيحصل ظهور وهيحصل مشاهدات مع الوقت. لكن الناس اللي بتقعد تقول كيف تتصدر وتصبح رقم واحد، وبعد ما افتح الفيديو واتابع علشان اخد معلومة مفيدة الاقي في الاخر كلام الى حد ما يعتبر مضلل، انا اسفة في التعبير. فخلينا ماشيين على خطوات ثابتة وطرق الصحيحة الشرعية اليوتيوب من خلالها هيرحب بالفيديو ويقترحه لمشاهدين اخرين فيما بعد بشوية وقت وشوية صبر. واتمنى لكم جميعا التوفيق والنجاح باذن الله. اي سؤال تحت امركم، سيبولي اسئلتكم في التعليقات. شكرا على وقتكم وعلى حسن استماعكم، واشوفكم في التيبس الجديدة اللي جاية، والى اللقاء.